اهلا البنات، صباح النور، صباح الفل، صباح الياسمين. وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير يا ربي. ان شاء الله نهاركم زين وبالخير مليان يا ربي. حاسيلو البنات، جيتكم اليوم فيديو جديد. حاسيلو ضيافتي لصاحبتي وفطوري الصباح معاكم. هذا فطوري الصباح متاع اليوم البنات، وضيافتي لصاحبتي متاع البارح. ما شاركتش معاكم كل شيء البنات، مع الصغار، مع واحد ماكم تعرفوا، هاو يلم في الدار، هاو منا الحاسيلو وكا حاجات بسيطة. حاسيلو شاركتهم معاكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو وان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم. حاسيلو البنات، لهنايا جيتكم. ميرسي على les abonnés اللي دخلوا لي جدد، ميرسي على les commentaires، merci على j'aime، merci على تشجيعكم، ميرسي على كلامكم الحلو. ميرسي في الفيديو نتاع بنتي، في الفيديو اللي فات نسيت ما شكرتكمش على كلامكم الحلو ليه happy birthday. بالحق واصلي ندى، ان شاء الله ربي يخليها لك، ان شاء الله ربي يبارك لكم الكل بدون استثناء. بالحق هكا هاو البنات، جيتكم لهنا حبيت نوريكم البنات. غاديك عملت شوربة عدس، والله جت بنينه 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 ما شاء الله. معناها البنات عملت فطور خفيف، راهو عملت هي شو البنات، فهمت انا وصاحبتي قلت لها اجي بحذايا وكل. حاسيلو يا اخي، ما عكستنيش، معناها directement قلت لي OK لا تفهمنا على اساس معناها باش تجي على اساس في النهار هذاك. يا اخي يلا غير ما قدرت، جت بحذايا البارح. باهي حاسيلو البنات، لهنا عملت شوربة عدس البنات. عندي mode انا ما عملتيش، شنو باش نعمل. باهي ولهنا البنات جاب لي راجلي حلو، هو جابه لي نقولوا له البارح هكا معناها، وكلينا منه احنا حاسيلو، خليت منه لصاحبتي. حاسيلو لاني عندي كتبيق هذاك قداش نشيخ عليه هذايا في عيد ولا في حاجة البنات. خذيته من هنا البنات من عند ستورات نتاع العرب، موجود حتى في تونس، ب22 دولار خذيته وقيله وقتها، وقت هذاك عنده برشا هو البنات. حاسيلو البنات، هنا هذاك النوع نتاع الحلو حتى في تونس يبيعوا فيه نتاع السوريين كيف الكنافه هو البنات. قصيت عليكم البنات، سامحوني بالله، خاطر ولدي قام من النوم كهو على غالب، عشان ربي يفضلهم الصغيرات، تفضل لكم صغيرات. قلت لكم كيف الكنافه البنات هكا، معرفش ثم يقولوا له ثم العش البلبل، ثم ندرا شنو، حاجة هكاك الحاسيلو. حسيت البنات راني شارك معاكم معناها شنو حطيت، معناها ما مش واحد يوري ولا حاجه، اما هو كان نشارك معاكم معناها خاطر تعرفوا في يوتيوب هو الحاسيلو. لا اله الا الله، حسيت مكتب، حطيت مكتوب من ربي الحاسيل. وهكا تفرجوا في الفيديو نعطيكم فكرة هكا واحد باش يحط والا حاجة هكا. والله يا البنات مهم هي جت بحذايا، فرحنا، عملنا جو، تفرهدنا. صدقوني عندي مدة أنا مش مدة كبيرة لما حالة بالنسبة لي أنا تسمى مدة ما تقابلنيش معناها، فهمتوني؟ أنا ما نمشيش برشا وهي ما تمشيش برشا معناها، وفي نفس الوقت معناها مش على المشين ولا حاجة، أما الوقت ياخذك معناها، فهمتوني البنات؟ كل واحد كيف ما نقولوا نحنا عنده حاجات معناها، في الغربة مش كيف تونس معناها، هاو خلي ولدك عند شكون وهاو ما نعرفش شنو، فهمتوني البنات؟ معناها هاكا كي نتواتي نتقابلوا كل حاسيل نوري فيكم في البلاتو. ومهم احنا تقابلنا وتفرهدنا وعملنا جو وحكينا، فرغنا كيف ما نقولوا احنا قلوب بعضنا. الصغيرات لعبوا مع بعضهم، ان شاء الله ربي يفضلهم وان شاء الله ربي يحميهم وان شاء الله ربي يخلي لكم صغيراتكم. والله عملنا جو البنات وهكا تفرهدت حتى انا شوية هكا، وكنت قلقه شوية الايامات والحمد لله. هكا هاو البنات هنا حطيت شوية فلفل الصغار هكا. هو البارح حسيلو كلينا الحلو، كلينا الحلو صدقوني للعياده الحسيلو. هكا هاو قلت هاي جيت في ليلة برا بركة مش مشكلة، اني في الاصل راني ما نطيب حلو معناها البنات حتى في الدار، اما مش برشا برشا، فهمتوني؟ هكا هاو البنت هذيك اللي شريتها معاكم المرة اللي فاتت، عجبتني البنت صغرونا هكا وتحفونا، فهمتوني؟ حطيت شوية قلوب الحصيل، وحطيت هذيك شوية هذا. يعجبوني البنات الباكوات الصغيرين هذوما خير ما الباكو الكبير تبدا تحط في ايدك وتراجع، انما حسيل ويعجبوني هذوما. هذايا مالح معناها باهي، ذي مخلطه الفاكهة هذه فيها كل شيء وتعجبني حاسيلو. شنو اخر؟ وينكم انتم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله تكون في تونس بردت شوية الدنيا، على القليلة واحد يتفرهد ويبدل الجو ومعناها وتوا كهو بدت العودة المدرسية، واحد باش يرجع صغيرات هكا، وكل شيء غلي في تونس الله المستعان. ولا تحكي لي اختي ما شاء الله معناها غلطت الكرارس، غلطت الكتب، غلطت البنات. لهنا هذايا دخلت بيكم موضوع في موضوع. هذوما البنات كيسين كيف نتاع تونس، تعرفوهم هذاك الكيسين، ما مش غنيين على التعريف. حاسين كيسين حسيت نتاع جازوز، خذيتها عندي مده البنات هذوك. وهذاك البنات ال service هذاك نتاع الفخار جايبتها معايا من تونس نتاع القهوه. البنات احنا قبل كنا نزينوا به، نحطوهم تحطها ماما في ال bibliothèque الحاسيل وتزين به، فهمتوني؟ تزين بيه الحاسيل. وانا والبنات لهنا استنى نرجع لكم الموضوع نتاع تزين بيه. البنات هذوما راهم احنا هكاك يبيعوا فيهم، شفتهم كيفاش نوري لكم فيها. Service كامل فيه الاصفر والازرق، فيه صحا معناها ثلاثة زوز اصحنا صفر وصحفه صفرة هكاك، فيه ازرق وفيه احمر وفيه اخضر. لان البنات حطيت طولت الحاسيل ومكتب من ربي الحمد لله، والله عملنا جو مش مشكلة ماكله ولا حاجة، اما احنا عملنا جو مهم، تقابلنا وتفرهدنا وبالحق عملنا جو، وربي دايم صحبتنا وربي داوم عشرتنا، وربي يخلي كل صاحبه لصاحبتها واخت لاختها، وان شاء الله ربي يجازيها خير على خير. عملت بيتزا البنات، عملت بسلطه خضراء هذيك فقوس وطماطم وبصل وشنو اخر والله نسيت البنات، هذيك وشربة عدس وقازوز حاسيلو. عملت jus للصغار، عملت لهم chicken nuggets وهكا، وبيتزا عملتها شطر بشطر خاطر الصغار ما يحبوش اكل، تعرفوا الصغار اكثر ما يحبوش البصل. وفي الاخر بنت عملت قهوة كحلة، ما عملتش راني تي اخضر ما عنديش، وفالي تي الاخضر وتي الاحمر حق ما نشريهوش بطبيعتي. حتى القهوة كحلة هذيك نقول لكم عندي عامين هكاك ما عملتيش، معناها قهوة بن، اما هذيك بالنسكافيه ديما نعملها لراجلي. هكا ها وتفرهدنا والحمد لله وشخنا وروحت، وان شاء الله ربي يبارك لها وربي يجازاها خير. باهي البنات باش ما نفوتكمش بالفيديو، انا مرة نحكي انا وياها على كاس stickers هذوما نتاع اللي يلصقوا في الفواحيد كي تبدا مع ماهوش مكتوب فيها مثلا سكر ولا تي ولا حاجة، وديما نلوج عليهم والله، وكنت في مخي باش نكمنديهم من SHEIN، وان شاء الله ربي يبارك لها ويجازاها كل خير على خير. بقيت في مخها الحكاية وجابت لي منهم، والله ربي يعطيها الخير وان شاء الله ربي يخلي لك وليدك يا ربي. وخذت البنات هذوما هي من امازون، كل منادل هكا يمسحوا بهم هكا يشربوا الماء بالباهي. جابت لي منهم قسمتهم انا وياها، زوز لها وزوز ليا، ان شاء الله ربي يبارك لها وربي يعطيها الصحة. فكرت فيا الحسيب ثم شكون البنات يشوفها هديه بسيطة، بالنسبة لي انا شوفها هديه غالية وعزيزه، معناها اي حاجة بسيطة، اما انا بالنسبة لي انا نفرح بها، ومش حتى هديه ولا حاجة، اما انا فرحانة بها، ان شاء الله ربي يبارك لها. وجابت لي البنات واحدة déodorant هذيه محلاها ريحتها apparemment ب strawberry. قلت لكم البنات سامحوني بالله، ذيك كل هي متاع ريحه حاسيلو، مهم وكها محلاها ريحتها محلاها بالحق، عجبتني على الاخر. وجابت لي البنات hand cream هذه، لا انا ما نعرفش يعني علاش اللقطة ما بانتش بالكدا. مهم واحدة بالعسل وواحدة بال blueberry وواحدة milk حاسيل، واحدة ليا انا وواحدة وزوز كل واحدة واحدة لبنتي وواحدة لبنتي، معناها فهمت. ان شاء الله ربي يبارك لها وان شاء الله ربي يعطيها الصحة والخير. ما عرفش علاش الفيديو. والبنات مرة زاده انا نحكي انا وياها على الكحول، قلت لها راهو الكحول نتاعك محليه، شريت لي واحدة من هذه هاو كان البنات اسمها كحول الشامي، normalement حتى في تونس normalement يبيعوا فيه ذاك ال cadeau حاسيل، ال paquet نتاع ال cadeau الصغير جابت لي فيه. وجابت البنات زاده حلوة للصغار، جابت لهم شو هذا زاده محلي يهبل هذايا الحاسيل يجي في الخدود ثم les poudres وثم ال normal، معناها كل حمير نقولوا احنا كيف الروج. شنو اخر؟ وجابت قلت لكم البنات حلوة للصغار، جبت لهم زاده كل واحد لعبه لعبه، ان شاء الله ربي يبارك لها وان شاء الله ربي يعطيها الصحة والخير والفرحه واللي تتمنيه يا ربي. هكا هاو البنات حاسيل جابت لي زاده الروج اللي تحت هذاك. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم، وان شاء الله ربي راهم البنات محليه هذا gloss البنات ومعاها الروج نتاعه. هكاها وينكم انتم؟ شنو اخباركم؟ شنو اموركم؟ البنات اللي يوصل فضلا ليس امر، اللي يوصل الفيديو لتوا للوقت هذا يعمل j'aime commentaire، حاسيلو، اللي يشوف قناتي يشترك في القناة، ان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنيه. ما عرفش بيني داخله بعضي في المونتاج بالحق، ما نعرفش البنات علاش داخله بعضي في المونتاج، ما نعرفش بالحق. المهم البنات كهو هاوك البنات gloss، ايدي شاحت البنات صدقوني من غسيل الماعون ايديا شاحت ولت سبحان الله. نعمل فازلين وشيء، خاطر الفازلين احسن حاجة بصراحة في معناها يرتب اليدين وكل. سامحوني البنات بالله. هكا ولهنا البنات هذه هدية زوجي ان شاء الله ربي يخليه ليا. البنات مشى لل store يا اخي لقاهم عاملين solde زي ماماتي، سامحوني البنات على صوت الصغرون. يلقى solde البنات، جيب لي الشميزات هذوما الزوز، ان شاء الله ربي يبارك له محلاه. البنات راني لبستها، خاصة ال marron هذه لبستها، ال bleu مازلت ما لبستيش، mais قلت هاكا خلينا نشاركها مع البنات. البنات كان نقول لكم هذوما الكعب على 15 دولار، خذاهم على two لا على 3 دولار، 3 دولار هاي 3 دولارات، معناها حكاية 9000 فرانك بفلوس تونس. وجيب لي ال bleu هذه. البنات تلبس مع jupe، مع سروال large، مع تبدا واحدة ماهيش متحجبه، مع سروال جين، اللي هو الحصيل هكا. وان شاء الله ربي يفضله ليا، وان شاء الله ربي يخليه ليا، وان شاء الله ربي يطيب مع عشرتنا، وان شاء الله ربي يطيب مع عشرة كل امراة متزوجة وكل واحدة ما زالت مشي متزوجه. البنات هذه اسمها نجمه العرب، جابها لي هو زاد. الحق هي eau de toilette راهي البنات. انا الحق فشفش بها الدار، فشفش بها بدني، معناها دبشي، معناها خاطر ريحتها تهبل تهبل تهبل. وجاب لي البنات هذه parfum She for Women، نقول انا نتاع نساء، محلاها محلاها ريحتها. ان شاء الله ربي يخليه ليا يا ربي، ان شاء الله ربي يتيمها تيجي في قروسنا، وربي يخليك يا صديقتي. وحاسيلو ان شاء الله يعجبكم الفيديو. لهنا presque وصلت بكم لاخر الفيديو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو نتاعي، ان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم. نتقابلوا في فيديو جاي. بسلامه و bye bye.